تدري ايش احسن حاجه لنا 3 ايام؟ ارحب يا حبيب اخوك، تعال في ذمه انك فجرت راسي بشخيرك، تعال. اعوذ بالله. يعني شخير عندكم؟ الربع ذولا كل يوم يتهدون شلوا حط. الرجال ذا في استراحه اذكره وما يشخر رجال. اي والله خليك صادق. لا هو مشكلتهم في غرفتهم، يقول عندهم شلوا تعب جاينا تعب. التعب الشد راح الشد على التعب. اي نعم. يا طاهر، من اللي يشخر في غرفتكم؟ اللي يشخر في غرفتكم جريم شفت؟ هو اعطيه اشاره ما توقع بينك وبينها. بالله بكانه معي نظاره، احسب جريم، احسب ان طاهر جالس هناك، انا واقف هم حق شوف طاهر احسب اذا طاهر. اي والله ما شو زين. اي هذا واقف. اي والله. بالله من اللي شافه. بالله من اللي شاخر طاهر امانه. ذا افا هذا من التعب. طيب تعال طاهر. عبد العزيز امس شاخر ولا لا؟ طاهر قال لك ها؟ بحضور ارحب يا رباه. يا سلام. تعال المطبخ عليك انت اليوم. علي انا ونواف ورشيد طاحوس. علي هادي نواف مخلفي رشيد طاحوس الشيف رشيد طاحوس ومن باقي؟ ايمن الظفيري وايمن الظفيري. مسفر تجهزون الاربعه. تجهزون نواف فلا يعرف يطبخ من اللي انا. والله انا اجيب لك من طبخه وتعال. الله خير وما خير بشير. مسفر الفريق الاول من هو؟